اتحداك تجيني للحله. هسه انا شي وديني للحله ما تقول؟ بس يلا مشونا. الما يدري انا مسوي سلسلة كل يوم اشوف بها متابع لمدة 100 يوم. الو السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي. الله يسلمك. ناوي تجي وتزورنا الحلة؟ لعد انتظرني هسه انا جايك. واليوم السابع ويلا ايش منتظر بعدك ما مشترك بالقناة؟ وصلنا هسه للحله. اول شيء نقول السلام عليكم. وعليكم السلام. شلون الصحة؟ اول شيء قل لي شنو رايك بهاي السلسلة؟ سلسلة حلوة لطيفة مختلفة، تسوي contact ويا الناس، ففترتها حلوة ولطيفة مختلفة. هاي السلسلة هدفها دعم المشاريع او المواهب، قل لي انت شنو دراستك او عملك؟ انا بالنسبة لدراستي انا طب اسنان مرحلة اخيرة، مرحلة خامسة والحمد لله. زين هسه شوفنا مشروعك. هذا مشروعنا. تخيلوا انه هذا الشخص طالب طب اسنان محور هاي الستوته ومسويها عارضه لبيع الاحذية. زين هسه انت قل لي شلون طبيب اسنان وقدرت تفتح هذا المشروع مال احذية؟ الدراسة شيء والعمل شيء، انا هذا المشروع احبه، ما دام العمل انه بيه شغف هذا شيء كلش حلو، كلش اشتركت. اقول لك.